بغيت توريكم الطريقة واخا دايراه، بغيت نعاودو دابا نديرو باش دابا تتبعوا معايا الشباكيه والعسل والسفوف ان شاء الله. واخا درتها شوية معطلة ما تنساليش وليداتي. ها هو راه حطيت قالب، غندير هاد المقادير شوية القرفه، غندير واحد الحبيبات ديال القرنفل ها هما، وغندير الليمون والحامض ان شاء الله. نتوما غتابعوني راه داكشي كيجي زوين تبارك الله. ما كنبيتش السكر ولا سنيده، ما كنبيتوهاش في الماء، كنهرسها وتنديرها directe ان شاء الله. دابا غنبداو نهرسو ان شاء الله. ها نتوما وليداتي انا هرستو وغنديرو هنايا. انا كنهرسو كنديرو مهرس، ما كنبيتوش وليداتي. بسم الله. ها نتوما وليداتي غندير يطرو ديال الماء، ها هو قالب ديال السكر غندير يطرو، ولا زيدو شي نص كاس ولا كاس لا ربع، لا بغيتوه يجي شوية خفيف، كنتو بغيتوه يجي ثقيل ديروا يطرو صافي. بسم الله. نكبوه كامل على هاد السكر بحال هكا باش كلشي يقيسو الماء باش يذوب. الحامض والليمون تيعطي المذاق زوين، وكثر هي الحامض. دابا نحيدو منه داك العظومه وداك الشيء. ها نتوما وليداتي انا درت هذاك السكر بحال هكا نحركوه. ها نتوما تبارك الله دغيا كيذوب حيت هرستو دغيا. دابا وليداتي بحال هكا ان شاء الله نحركوه مزيان باش ما يلصقش لينا منين نردوه يطيب، مابقاش شاد لينا لتحت السكر. هانتوما غندير 3 طرفه ديال الليمون، ها هما هادو راه ما فيهم لا عظم لا والو، هاد النفيل يكون زوين. دابا الليمون موجود، الليمون هذا الليمون الحامض ها هو وليداتي حتى هو تيكون موجود. دابا هاد تبارك الله هاد الايامات موجود هاد الحامض ولا الليمون تبارك الله. هانتوما وليداتي كيجي زوين بهاد الليمون مذاق، واخا تيبقى عندكم شحال ما قعد كيبقى المذاق ديالو زوين. غندير هاد العويدات ديال القرفه ها هما شي 3 ولا 2، ولا لا كانوا كبار بزاف ديروا عا 2 عواد صافي. وغندير هاد العويدات ديال القرنفل ها هما شي 4 د الطريفات صافي ان شاء الله. وغنشعلوا عليه هكا تبارك الله راه دغيا كيدوب. ها نتوما وليداتي تيجي على مزينات. ها نتوما وليداتي غنخليه حتى يبدا يغلى ان شاء الله، غنوريه لكم نقول لكم شحال عهز لينا ديال الوقت. ها نتوما وليداتي هي غلات بحال هكا. بغيتو تسدوا كوكوط، بغيتو تخليوها بحال هكا تغلى على حسابكم نتوما، الا بغيتو طيبها بحال هكا تطيب، هي كتاخذ الوقت شوية، سديتي عليها دغيا كطيب. دابا وليداتي الا بغيتو ديروا العسل اكثر من هكا ديروا 2 قوالب وضوبلوا، ديروا 2 يطرو د الماء، ضوبلوا غير المقادير وصافي. انا درت غير قالب ودرت يطرو د الماء. ها نتوما وليداتي شحال تيجي تبارك الله الخير والبركة. دابا غنسدوا عليه، ها هو غالي مزيان. ملي نسالي في الاخر ملي يطيب غنعطيكم واحد السر باش يبقى تيجي تيتعلك وزوين ان شاء الله. غنوريكم بزاف الاسرار ان شاء الله ديال العسل، راه كيجي من داكشي رفيع وليداتي. ها نتوما وليداتي دابا غنزير عليه بحال هكا. ها نتوما الصفاره بدات كتجمع النفس بحال هكا وليداتي. ملي تبدا تصفر حسبوا ليه ساعة الا ربع وديروا العافية في الوسط، ما تطوقوش العافية بزاف باش يطيب على خاطرو وما يتحرق ما والو. ها نتوما بنياتي خواتاتي انا طفيت عليه البوطه نشوفوا واش دارت. ها نتوما خواتاتي راه كطيب من داكشي الرفيع بسم الله. ها نتوما راه مازال غنزيدها شي شوية. ها نتوما وليداتي انا غندير هاد الحبيبات ديال المسكه الحرة باش كيجينا العسيله كتجينا زوينة ومعلكه تبارك الله. ها نتوما غندير غير شوية بحال هكا تكون العسيله هادي مسكه حره زوينة، انا عندي من داكشي الرفيع هذيك المسيكه. دابا غندير شوية ديال السكر غندقوها هي وياه بحال هكا ان شاء الله بسم الله. ها نتوما وليداتي ها هي غلات تبارك الله. دابا غنقصوا عليها البوطه. دابا غنديروا هاد المسكه الحرة حتى هي غنديروها بحال هكا، حتحتوها مزيان بحال هكا، نحكوها مزيان بيدينا من باش متبقاش لاصقه. غنديروها هنا بسم الله بسم الله بحال هكا. هذه كدير العسيله كتجي معلكه وزوينه وعاطيه النسمه زوينة ديال المسكه الحرة. ها نتوما وليداتي بسم الله اللي كتشوف هاد الشيء هاد الليمون والحامض ولا بني. ها نتوما وليداتي ملي كتشوف الحاشية هكا ولات بنيه. والداخل ولا بني، صافي راه عرف العسيله طابت تبارك الله، راه كتجي غزاله. دابا غنحيدوه، غنطفيو البوطه بحال هكا، غنحيد هذا باش ملي يبرد العسل ما يبقاش معمر، ما يلصقش ليا هذا فيه بزاف. بحال هكا انا نحيدو دابا وغنصفيه. خليتها جلست ليا ساعة الا ربع، وملي تاني درت هذيك المسكه الحرة خليتها تاني واحد 5 دقائق، تاني غلات مزيان صافي وحيدتها. هانتوما وليداتي غنحيد حتى هاد القرفه ولا خلاتها هي تطلق باش تجي زوينة. هانتوما بلا ما ديروا لا ملونات لا ديروا اتاي ولا داكشي، تيبقى من داكشي الرفيع وليداتي. دابا تشوفوا ملي غيبرد كي غيولي تبارك الله. هانتوما وليداتي بنياتي خواتاتي، انا نوريكم العسيله كي ولات. دابا خليتها حتى بردات مرة، عاد غنوريها لكم باش تشوفوا الطريقة ديالها كي ولات غزاله تبارك الله. كنتمنى من الله تعجبكم وليداتي. هانتوما غزاله تبارك الله، تجي غزاله. خليوها تتبرد، وملي تبرد ديروها وتشوفوا كي كيجي غزال معلق على مزيناتو خيط واحد. العسل ملي كتشوفوه تتكبوه كتجبروه خيط واحد، عرفوه ناجح 100%. ها انتم وليداتي دابا حيدت منه هذا، ولا بغيتو ما تلوحوش ما تلوحوش، زوقوا به شي طبق زوين ولا الحلوة ديال كيكة ولا هذا، راه كيجي من داكشي رفيع وليداتي، معسل زوين. هاد الليمون والحامض دابا غنكبوه، خليت فيه دوك العريشات ديال القرفه. بسم الله. ها انتم وليداتي بسم الله، ها انتم باش تعرفوه ناجح وليداتي غزال تبارك الله. ها انتم باقا فيه دوك العويدات القرفه، وخا يبقاو فيه ماشي مشكل. القرنفل تيعطيو عن نسمه زوينة والمذاق. طريقه ساهله وليداتي وريتها لكم، راه من داكشي الرفيع وليداتي غزال. ها انتم خاطر ملي تبغيو تصاوبوا به الشباكيه ما تسخنوه ما والو، خليوه بحال هكا وطيحوا فيه الشباكيه سخونة، باش اي حاجة طيبتوها سخونة بغيتو ديروها فيها العسل، خليوها هذيك السخونه اللي لوحوها في العسل باش تشرب لكم العسل ويبقى زوين. ها انتم وليداتي انا صاوبت العسل وكنتمنى من الله يعجبكم، راه زوين داكشي الرفيع وليداتي، راه غزال. طريقه سهلة وبسيطة وليداتي. ها انتم داكشي الرفيع وليداتي من فنن كاع، تصاوبوا به اي حاجة بغيتو، بغرير بغيتو مسمن بغيتو اي حاجة، حيت ما فيهش شي منسمات اللي هما غير القرفه وشوية ديال القرنفل والحامض والليمون، راه كلشي كيبغيه. هادشي اللي كاين وليداتي، وكنتمنى والله يعجبكم. مع فيه المذاق ديال الليمون تيجي من داكشي الرفيع والحامض، راه ريحته تتنوني تبارك الله غزال تبارك الله. كنتمنى والله تجربوه وتشوفوا الطريقة، غير تبعوا غير الطريقة وليداتي، تبعوا الطريقة راه غيجيكم من داكشي الرفيع غزال تبارك الله. ها انتم اي حاجة درتوها غيفرحكم ان شاء الله. كنتمنى من الله يعجبكم وليداتي، كنشكركم بزاف، الله يستركم ليا ويحفظكم، الله ينوركم. يلا وليداتي بالسلامة عليكم.